سبح اسم ربك الأعلي الذي خلق فسوي والذي قدر فهدي والذي أخرج المرعي فجعله غثاء نحوي سنقرئك فلا تنسي إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفي ونيسرك لليسر فذكر إن نفعت الذكر سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيى قد أفلح من تزكي وذكر اسم ربه فصلي بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وابقي إن هذا لفي الصحف الأولي صحف إبراهيم وموسى.